السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ كلشي لاباس؟ تنتمناو لكم الخير يا ربي لينا وليكم والصحة والهنا وداكشي تمنيتو ان شاء الله في حياتكم يا وليداتي يا بنياتي. دابا غندير معكم واحد الطياب بالكبده ديال البقر. ها هي يا درتها شريطات فيليتيات اللي كل واش يقول ليها. عندي هنايا القزبر والمعدنوس، عندي هنايا الليمون حامض، اللوبيا خضراء، خيزو، هاد الشيفرو، عندي هنايا الزيت، الملحه، الثومه غبرة اللي ما عندوش يحك الاخرى، البزار، سكنجبير، الخرقوم، واللي عجبو يدير تصفيره، اللي ما عجبوش ما يديرش. عندي هنايا بصله، حبه بصله كما قالوا الجزائر، ربي يخليهم الله يحفظهم، تحية ليهم. وعندي بطاطا وحده، حبه وحده. هنايا غادي نشد هذيك العطريه، غندير منها فوق الكبده، ونجيب واحد المعلقة هنا هنايا، غنهز واحد شوية هنا خرقوم، شوية سكنجبير، نص راس سكنجبير، نص راس انت، نص عاشق ديال البزار، الزيت ما نديرهاش دابا، شوية د الثومه هي، شوية د الملحة، نقول لك حب حب، شوية الربيع، هاهي. ندير نعصر هاد الحامض. لاش بغيتو الهادي باش تحيد ديك الصوريه ديال الكبده. ها هي شوية د الحامض، واحد عاشق كبير ديال الحامض. ايوا غادي نشدها وندير ليها هاد العطريه، نخليها هنايا هكا، ندير على جهة هكا، على جهة. غادي نشد هاد الطاوه ندير فيها زيت العود، ها هو زيت العود ولا اللي سور ولا اللي عندكم. انا غندير زيت العود الثومه اللي موجود عندكم، تخدموا حتى حاجة. اللي عندكم ديري. غادي نشد البصله نديرها نفرشها في الطاوه، والحبه نزاوطها لجيه ولا نلوحها لجيه ولا نرميها لجيه، وكيفاش كل واش يقول ليها. ها هي يا ضربني لكم هكا الحبة في جيه هكا، ها هي بطاطا. غادي نشد هذا نرميه هكا، كون طريف في جيه. نزيد نقسم هذا باش يطيب، ندير هذاك الراس لتحت، الريوس ديالو من تحت هكا، ندير هاد اللوبيا حتى هي هكا من الفوق، جاو خيزو. ها هي نسيت كان عليا نخلي بطاطا هي الفوقانيه، ولكن معليش بحال بحال. دابا غادي نشد هذا الربيع قزبر ومعدنوس، غادي نرميه بحال هكا فوق هاد الخضرة هادي هكا. ها هي الطاوه، سمحوا لي نشد يديا باش ندير معكم ثاني العطريه. هكا غادي نشد هاد ثاني العطريه، كل حاجة غندير منها شوية هكا، نرميه هكا. هي بحال اللي درت الكبده، طريف طري، راس عاشق راس عاشق. هانتوما وتشدي واحد شوية وتضربي هكا، باقي يطبخ مع الماء والزيت وداكشي، غادي يتخلط لينا مزيان. انا عاد تندير دابا هاهي شوية د البزار، هاهي غندير فيها الملحه، ها شوية شوية هكا فوق. غترمي تاني الثومه حتى هي شوية شويه. غادي نشد هاد الكبده هادي دابا ونغطي بها هذا، حيت الخضرة الطياب نغطي بها هاد الكبده ديال البقر، نغطي بها هذا الخيزو، هاد سميتو اللي تتشد الطياب، هاد اللوبيا نحطها لتحت باش طيب. اما ديروا ليه papier وتغطيوه سلوفان، اما تشدو تخشيوها ديال تحت وديروا الطاوه الفوقانيه الفوق باش ما تلحقش العافية من الفوق، تعرق من الفوق وما طيبش من التحت. انا تنشد الطاوه وتنديرها دابا هي هذه. انا غنديرها بحال هكا وغادي نرميها في الفران، بعد ما طيب نرجع معكم. من بعد انا غادي ندير فيها واحد بلاتي، ندير فيها واحد نص كاس ديال الماء، ها نص كاس، نص كاس ديال العنبه ديال الماء. انا راه عاد درت هذا، ها ما موجودش عندي دابا، مطرفينهم. انا درت عا نص كاس، داكشي على حسب الفران، كاين تيكون عند الفران مجهد كاين اللي لا. غادي نشد هاد الحامضه اللي عصرت واحد شوية، غادي نشدهم ونديرهم طريفات ونحطهم فوق هاد الكبده هادي. هادي تجي زوينة طريفات، كل طرف ديريهم معاه شوية مع فوق هذيك الكبده اللي درتو فوق هاد الخضرة هادي. والثوميه ديروا الخضرة والكبده اللي بغيتو، يا كثير يا قليل يا اللي عندكم. حنا درنا قياسنا، وتا الثومه نهار تبغيو ديروا جبنياتي ديروا قياسكم تا الثومه يا وليداتي، داكشي اللي عندكم ديروا. ها هي كل طريف درت من فوق الماء الحامض باش يجي بنين ويجي زوين. وطلعوا عليه تشوفوا واش فيه الملول ولا ما فيه، واش خاصو الماء ولا ما خاصوش. وانا من بعد غنخشي دابا الفران، بعد نرجع معكم. انا رجعت معكم بعد ما درنا هذيك الكبده درتها في الفران طيب. رجعت معكم وغادي نطيب السبانخ على طريقه خبيزه وبالطريقه ديالي. السبانخ عندي هنايا الزيت العود ها هي، والثومه الزيت اللي عجبتكم ديروها. عندي الملحة، عندي الثومه، هذيك الثومه ما نديرهاش، عندي درت الثومه خضراء، ما عندكمش ديروا الثومه اخرى. عندي هنا سكينجبير، عندي الخرقوم، عندي البزار، عندي الكمون، عندي التحميره، عندي راس ديال مطيشه مع الثومه، ها هي ماشي خضراء زوج. عندي هنايا هذه هي هاد سميتها، بغيت نسقينا هكا، بغيت نديرها مع الربيع السبانخ، ما نقطعهاش حيت عاد تذوب وتتدير. عندي هنايا قزبر والمعدنوس، القزبر مكثره على المعدنوس. عندي هنايا الزيتون، شديت واحد الحامضه قشرتها، حيدت ليها كاع داك الشيء الحار، خليت ليها على الباب ديالها. غادي نديرو حتى هويا. غادي نشد الكميله ها هي، غنسبق الحاجة اللي تتشد اللي تتبغي طيب هو المعدنوس والقزبر، ها هويا نشدو نديرو هكا، نديرو غادي نشد ديك المطيشه اللي درت معاكم ها هي، غنشد هاد السبانخ ها هي. هاد الحامضه غنخليها حتى نرميها من الفوق. الزيتون ما غنرميه حتى تنقرب نطيب باش ما يرميش داك الحرور ديالو. دابا ها هي الحامضه غنرميها، غندير الملحة، على حسب الذوق ديالكم نتومايا. هيا نجيب واحد المعلقة صغيرة باش نرمي العطريه. ها هي معلقه، شوية من سكينجبير، شوية من كل حاجة منها شوية. الزيتون ما غادي نرميه حتى طيب، يطيب هاد السبانخ عاد نرمي الزيتون باش ما يطلقش ديك الحرارة ديالو. هاد التحميره راس ديال 10 صغيرات، داكشي على حسب شحال الثومه ديال السبانخ درتو. شوية د الكمون، بغيتي ديروا تصفيره ديروها، ما بغيتيش ديروها بلاش ما ديروهاش. هي غادي ندير زيت العود. هي غادي نردها دابا طيب ونرجع معاكم. السلام عليكم، انا رجعت لكم. الشهية اللي قدمت اليوم، اللي درت اليوم، ها هي شا. تنتمنى ان شاء الله تعجبكم وديروها وتليق بكم يا ربي. ها هي عيط درتها، والسلام عليكم، اللقاء يا اصدقاء. السلام عليكم، الله يعاونكم. تنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والهنا والراحة، ويعجبكم هذا الشيء. وسمحوا لي ديال الطياب اللي درت لكم اليوم. يا الله، الله يعاونكم وليداتي بنياتي.